السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بس كنت في نفسي أعمل حاجة. أنا والدتي توفيت من حوالي يومان، فأنا كنت نفسي إن أنا أفضح إيمانها زي ما بيقولوا يعني بالخير، وإن الناس كلها تشوف إن الست ديت اللي هي أمي قد إيه كانت أم وأعظم أم في الدنيا. فأنا سبحان الله يعني ربنا ألهمني الفكرة إن أنا أعمل لها فيديو على الفيسبوك أو على اليوتيوب، بحيث إن هو ينتشر بين الناس، بحيث إن كل حد يشوف أمي يدعي لها بأن ربنا يرحمها ويغفر لها ويعفو عنها. أنا في بداية الكلام أنا بس كنت عايز أقول بشهد ربنا أن أمي علمتني وفهمتني وربتني، وعمري ما احتجت حاجة وطلبتها منها إلا وهي عملتها لي، حتى لو كانت حاجة صعبة أو حاجة مستحيل إنها تتعمل. كانت تقعد تقول لي يا ابني حاضر أنا هحاول أعملها لك، وفعلا عمري ما تمنيت شيء، ده طبعا بعد ربنا سبحانه وتعالى. كانت هي دايما تقول لي إن شاء الله يا ابني اللي أنت عايزه أنا هجيبه لك، واللي أنت عايزه أنا هعمله لك. وبشهد ربنا إن أمي كانت طائعة إلى الله. والله يا جماعة أمي كانت قلبها، يعني في ناس تيجي تتكلم يقول لك أنا المهم يكون قلبي أبيض. هي كانت أمي فعلا قلبها أبيض جدا، وكانت على الفطرة، يعني كانت فطرتها على وسريتها زي ما بيقولوا. كانت طيبة لدرجة أنا لو كنت جيت قلت لها يا أمي إن الشمس طالعة من المغرب وليس من المشرق ممكن تصدق من كتر ما هي كانت طيبة. فأنا كنت عايز أقول إن أمي أن أمي كانت أمها راضية عنها وأبوها راضي عنها، وأن أبي الله يرحمه كان راضي عنها. فأنا وأنا وأخي راضيين عن أمي، ونشهد ربنا إن هي ما أثرتش معانا في أي حاجة، سواء كان تعليم أو تربية أو أي شيء. والله يا جماعة أمي كانت أحن أم، وكانت أكرم أم، وكانت أوفى أم. أنا كنت ساعات باجي من أكون مثلا في مكان بره وأجي هنا البيت، فألاقي أمي بتبكي، فأقول لها يا أمي لماذا تبكي؟ فتقول لي أنا أبكي على أبوك. أبكي على أبوك؟ كان أبويا ميت بقاله 7 سنوات. فشوفوا درجة الوفاء أن زوجة تبكي على زوجها وقد مر على وفاة زوجها 7 سنوات، فما أعظم هذا الوفاء. فكنت عايز أقول إن أمي برضه كنت ساعات لما كنت أخش عليها وهي مريضة، كنت ساعات أقول لها يا أمي أنا مش عارف تتكلمي، أنت بتقولي إيه؟ بتقولي يا ابني أنا بدعي إن ربنا يشفي مرضى المسلمين. فكنت أقعد أقول بيني وبين نفسي، أقول هي أمي في إيه ولا في إيه؟ يعني هي تدعي للمرضى المسلمين وتدعي لنفسها هي؟ يعني هي الأولى إن هي إنسان وكان مريضا أن يدعو نفسه أن يقول يا رب اشفني يا رب عافني، ولكنها لم تنسى الناس ولم تنسى المرضى، فكانت تدعو أن ربنا يشفي مرضى المسلمين. حتى يا جماعة زكاة مالها، يعني لو كانت زكاة مالها مفروض ان هي مثلا تكون 1000 جنيه مثلا، يعني كانت تطلعها مثلا بالزيادة، فقول لها امي طلعها زيادة ليه؟ تقول لي يا ابني ان ربنا هو اللي بعتنا الفلوس ديت، فاحنا لازم نزود ونوسع على الناس. الله هو الغني ونحن الفقراء إليه. هي كانت تقول لي كده، تقول لي احنا كلنا يعني الفلوس دي ربنا بعتها لنا، فاحنا لازم نتصدق. كنت ساعات يعني في عز مرضها، وكانت يعني لما كنت بجيب لها الأدوية، وطبعا الأدوية كانت بتبقى غالية شوية، وكان مرضها بيبقى بنصرف عليها فلوس كتير، وكان مثلا يكون تأتي الفلوس إليها هي بتطلع صدقات وهي بتطلع. كنت هقول سبحان الله، يعني انت يا أمي دلوقتي انت محتاجة لكل قرش، فألاقيها بتتصدق، فأقول سبحان الله، فألاقي ربنا بيبارك الفلوس. وأروح مثلا لأي مكان عشان أشتري له الدواء، ألاقي اللي بيقول لي لا احنا عايزين تخفض لي الدواء دوت. فأقول سبحان الملك، سبحان الملك فعلا. إن أمي كانت يعني في عز مرضها وفي عز بلائها، كانت يعني قلبها مع المرضى، وقلبها إن هي تتصدق، وقلبها مع الله سبحانه وتعالى. فأنا والله أنا فخور بأمي بجد، فخور بأن أمي هي أمي. يعني أنا بحمد ربنا إن ربنا أعطاني مثل هذه الأم. والله يا أمي أنت مت، ولكنك ستكون عائشة. هتفضلي عايشة يا أمي في قلبي حتى أنا أموت، وعايشة في قلوب الناس، لأنك أنت حقي لذلك. والله يا أمي، والله يا أمي، والله يا أمي، والله أن التمثال لو مش حرام لكنت عملت لك تمثال. أقسم بالله يا أمي كنت عملت لك تمثال وحطيته لك في أي مكان، وكل الناس تشهد بأنك أنت أحن وأطيب أم.
أنا بس كنت عايز أقول حاجة، آخر حاجة يعني، إن أنا أمي كانت جالها مرض وربنا ابتلاها بالكانسر، ومن حوالي 3 4 سنوات، وابتليت وآخر يوم قبل ما نوديها المستشفى، يعني أنا أمي دخلت المستشفى يعني قعدت 10 أيام ثم توفاها الله. فقبل ال10 أيام دول أنا كنت قاعد معاها على السرير، فبقول لها يا أمي، هي طبعا ما كانتش واعية قوي، بس سبحان الله يعني أنا قلت لها يا أمي، أنا عايز تقولي ورايا الدعاء دوت قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال هذا الدعاء عند مرضه لم تطعمه النار، يعني لم يدخل النار وعلى الجنة إن شاء الله. فقلت سبحان الله، قلت يا أمي قولي ورايا، فقلت لها الدعاء، فسبحان الله ربنا سدد لسانها ولقيتها بتقول الدعاء ورايا. وقلت لها يا أمي توبي من جميع الذنوب، فلقيتها بتوب ورايا. قلت لها يا رب يا أمي ادعي إن ربنا يرزقني ويرزقني حسن الخاتمة. قالت يا ابني ربنا يرزقني حسن الخاتمة إن شاء الله. قلت لها يا أمي بصي، أنت ستموتي وأنا سأموت وأخي سيموت وأبي مات، وإن موعدنا عند حوض النبي صلى الله عليه وسلم، كلنا سنتقابل هناك. هذه الدنيا معبر ومكان هنقضي فيه فترة، وكنا إن شاء الله في الجنة حياة أبدية. فقلت لها يا أمي إحنا موعدنا عند الحوض، موعدنا يا أمي عند الحوض. فقلت لها ها يا أمي موعدنا فين؟ فقلت لها موعدنا عند الحوض. قلت لها طبعا أمي كانت ساذجة، فقلت لها أمي ها موعدنا فين؟ قالت لي عند الحوض. قلت لها أيوة فعلا يا أمي إحنا موعدنا إن شاء الله عند الحوض. وسبحان الله خدتها وديتها المستشفى، والمرض سبحان الله يعني في آخر 10 أيام انتشر في جسمها كله، وانتشر في الكبد وفي بطنها. ونفسنا بيقول الشهداء 5 منهم مقتول، فإن شاء الله نحسبها من الشهداء. وأنا الحمد لله صابر وراضي بقضاء الله سبحانه وتعالى. ولكن أنا طالب منكم رجاء وطلب، إن أنا نفسي يعني أتمنى من الله ومنكم يعني إن أي حد يشوف الفيديو دوت إن يدعي لأمي في صلاته، يدعي في كل، وهو بيدعي لأمه في صلاته يدخل أمي معاه. يعني هو بيدعي كده يا رب ارحم أمي ويغفر لأمي، يفتكر أمي أنا كمان ويدعي لها إن ربنا يعفو عنها ويغفر لها ويجعل قبرها روضة من رياض الجنة، ويرضى عنها ويدخلها الجنة بغير حساب وينجيها من النار. يعني اعمل كده مع أمي، علشان لما أمك تموت أو أمك تموتي ربنا يديهم طول العمر والصحة والعافية ويبارك في أعمار أمهاتكم وآبائكم، علشان لما يموتوا تلاقوا حد يدعو لأبوك ولأمك. فأنا بالله عليك بأمنك أمانة يا أخي ويا أختي، إنك لما تشوف الفيديو دوت إنك في كل صلاة من دلوقتي حتى أن تموتي أن تدعي لأمي في كل صلاة، وأن تدعي لأمي في كل صلاة. أنا هوريكم صورة أمي علشان تعرفوا قد إيه إن كانت أمي شكلها طيب جدا وعلى الفطرة، ومفيش حد كان بيشوفها إلا بيقول إن الأم دي طيبة وحنينة، وكان وشها يعني ربنا سبحانه وتعالى منوره. هي دي صورة أمي، هي دي صورتها، وأنا حاطط صورتها على البروفايل ومنتشرة دلوقتي، يعني الناس كتير الحمد لله بفضل الله يعني يبعتوا صورتها لناس كتير. فهي دي صورة أمي. فبالله عليكم يا جماعة أنا مش هوصيكم تاني إنك تدعوا لأمي في كل صلاة إن ربنا يعفو عنها ويغفر لها ويرحمها ويرضى عنها. وعايز أوصل كل واحد إنه مش بيبر أمه إنه يبر أمه. والله يا جماعة يعني النظر لوجه الأم عبادة، وسيأتي وقت والأم ستموت ومش هتعرف إنك أنت تبرها، فما يجيش يوم هتقعد تندم تقول يا ريتني كنت برتها. فأنت يعني أمك ثم أمك ثم أمك، إلزم قدميها فثم الجنة. يعني خليك تحت قدمها كده، شوف اللي هي عايزاه واعمله لها، وشوف هي إيه اللي نفسها فيه، حاول ترضيها على قد ما تقدر، لأن الحياة يوم ومش هتشوف أمك تاني. فأنا بوصيك وصية تانية إن ربنا يرزقك بر الوالدين، وبرزق كل أخت وكل أخ إن ربنا ينزل في قلبكم إنك تطيع أمك وتطيع أبوك، وربنا يكرمكم ويجزيكم خير. وأنا بطلب منكم طلب أخير، إن بعد إنك تدعي لأمي في كل صلاة إنك تنشر الفيديو دوت اللي عندك، يعني كل واحد وكل واحدة يجي لها الفيديو دوت تبعته لكل أصحابها اللي موجود عندها في الفريندز عندها في الفيسبوك، وأصحابها يبعتوا لأصحابها وأصحابها يبعتوا لأصحابها. فأنا بتمنى من الله إن الموضوع ده فعلا يعني ينتشر. وأنا بوصيكم إن ربنا إن شاء الله يجعلكم سبب ويجعله ميزان حسناتكم ويرضى عني وعنكم، ونلتقي إن شاء الله بإذن الله كلنا في الجنة بإذن الله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.